L'essentiel c'est que حطينا قهوه ودوكا حين نقعدو نحكيو. Voilà. Voilà, هذه هي L'introduction de Café الحوار. دركا نفوتو la deuxième partie مع نور الهدى اللي enseignante في ال primaire، وحبيتك on aborde une question تاع l'examen de 5e année. Je sais بلي هاد المره c'est la première fois اللي خدمتي en tant que correctrice في un centre de correction، ما باش كيف يقولون بالعربيه مركز التصحيح، voilà، وحبيت تحكي لنا comment ça se passe exactement. Bon, la correction, قبل يبعثوا لك une convocation قبل بوقت، يقولوا لك بلي راكي convoquée المركز الفلاني. هما en général يديروا un centre par wilaya, si je dis pas de bêtises, normalement هكا. في النهار الفلاني، العام هذا c'était un vendredi 7 تاع الصباح، رحنا le centre اللي كان فيه des enseignants من un peu partout، قدم جدد، ما كانش des stagiaires، شفت غير اللي déjà مترسمين، mais كاين des enseignants قدم و des enseignants جدد شويه، المهم كاين من كلش. Le premier jour, c'était juste une réunion وين تلاقينا مع l'inspecteur اللي responsable على ال français، parce que هما داروا centre تاع correction تاع ال primaire و en général يجيبوا تسمى les ولايه، mais تسمى les copies تاع الولايه يبعثوهم une autre ولايه. كاين مركز يسميوه مركز الاغفال، يتلموا فيه plusieurs ولايه، ومن بعد المركز هذاك اللي يبعث en anonymat، واحد ما على بالو وين، mais non seulement ينحيو l'en-tête تاع الطفل، mais حتى الولايه ما على بالكش وين راح تكوريجا. هيه سمعتي الورقه اللي قدامك ما على بالكش، قادر تكون الورقه تاع خوك كيما قادر تكون ورقه تاع ولايه راهي في باليش انا 2000 كيلومتر، ما تقدريش تعرفي. Donc قلت لك النهار الاول c'était une réunion مع l'inspecteur وين عطالنا، تلمينا كامل، مرحبا بكم، صحة عيدكم، bla bla bla، و تلمينا، قالنا هاو le corrigé type اللي بعثوهم لكم، هاو le sujet. قريناه حنا déjà من قبل، mais bon قراوه مع بعضنا، وعطاولنا le corrigé type باش نعرفو سما ديك تاع نشوفو كيفاش نوطيو، نديرو un barème. هو كاين un barème, mais quand même باش نزيدو حنا un barème نتفاهمو في بعضنا. Bon, هنا بداو les باش نقول لك les conflits ولا les différents points de vue. كيما كاينين des enseignants اللي يحبوا la facilité، كاينين des enseignants اللي يحبوا يخدموا correctement، وكاين des enseignants اللي يحبوا يصابوطيو. دركا سما و راح نقول لك اللي يحبوا la facilité هما اللي داوها، parce que هما اللي كانوا une majorité. اذا كان شفيتي قبل كي حكينا على ال sujet هذا، عندنا deux parties، l'examen كامل على 10، 6 على la compréhension، فهم النص، والربعة الاخرين على التعبير الكتابي. الستة الاولين تاع فهم النص عندنا ست اسئله، نقطه نقطه نقطه، فيهم زوج نقاط على اسئله حول النص، هذيك تاع نما نوع النص والتعريف والعنوان والحوايج هذوك، وعندنا ربع اسئله الاخرين تاع القواعد، قواعد والصرف والنحو والحوايج هذوك، والربع نقاط الاخرين على التعبير الكتابي هي la production écrite. Bon, في les questions الاولين c'était كاينين des consignes واضحين، تسمى التعليمه كانت باينه، تقول للطفل اجيب بجمله كامله، باش يجاوب جمله كامله تعطي له نص النقطه، والاجابه en soi ديك تاع الشخصيات تاع النص، لازم نقول شخصيات النص هي les personnages du texte sont ويذكرهم. Normalement نص النقطة على la phrase، على الجملة في حد ذاتها، والنص على الإجابة. Les enseignants اللي معايا قال لك un élève de 5e année, il est pas capable de produire une phrase, alors que حنا الحوايج هادو قريناهم في ال quatrième، قريناهم في ال cinquième. هنا انا je me pose la question، كيفاش انت معلم عندك 30 سنه تاع تعليم وتوقف في وسط 50 60 معلم معاك وقدام un inspecteur وتقول له بلي انا طفل اللي يقرا عندي 5e année ما يعرفش يقول les personnages de ce texte sont؟ واش كنت دير في quatrième année، في 5e année؟ وهو يقولها ثاني بكل فخر واعتزاز، ويقول هذيك تاع شغل هو c'est une victime تاع système اللي مش مليح. Alors que هو هذا c'est un minimum. الطفل حتى ولا كان ما كتبهالكش correctement à l'écrit، على الاقل يعرفها. نحنا قرينا le conte في quatrième année وقرينا le conte في cinquième année، سما حوايج هذه ماشي حاجة جديده. ما قالوش يدير له، يكتب له un conte ولا حاجه، قال له برك سؤال جواب، سما حاجة سهله. و comme كانوا هما la majorité، هما اللي يربحوها، سما تفاهم جماعه، قالك يا جماعه، اللي تلقيت عنده جاوب une phrase ولا حطهم لك هكاك roi pâtissier، سما la note c'est sensiblement la consigne هذيك تاعك شمخها. وصلنا ثاني la question اللي وراها تاع la négation، كيف كيف في ال barème الاخر واش يقول لك باللي لازم un apostrophe parce que le verbe يبدا ب une voyelle. المهم قال لك la voyelle دار، معليش روح برك. La question اللي وراها تاع le féminin، un pâtissier، une pâtissière، دار لك l'accent grave aigu، روح برك. سما هذيك تاع ولاو يمدو des notes gratuitement. و la catastrophe المليحه اللي عجبتني انا خلاص، c'est كي وصلنا لل la production écrite. La production écrite, la consigne, elle était simple و bête. تافهة. شتي le sujet كامل، انا يبان لي les élèves تاع quatrième année يجيبوا فيه facilement، ما مش حاجة واعرة ولا compliquée ولا. قالوا لهم يريديجيو une situation initiale de 3 à 4 phrases ولا 4 à 5 phrases و le conte من عندهم، وزادوا مدوا لهم une boîte à outils. ثم اي واحد عنده une intelligence هكاك ماشي حاجة كبيرة وحضر، كان يتبع معاك في الكلاسه، قادر يدير ال production تاع il était une fois un roi et une princesse qui vivaient dans un château où ils vivaient heureux. سما هذيك تاع قادر يدير un minimum. بعدا واش يجيو les mêmes، انا هنا واش حرت، هادو les enseignants الكبار، سما اللي القدم، ماشي حنايا جدد هذيك تاع تقولي مخلوعين وبغينا نجيبو les notes باش نبانو نخدمو ولا. Non, c'est les enseignants القدم. واش يقولك la boîte à outils تاعهم ناقصه. انا pour moi ما يحتاجوش une boîte à outils، شي حاجة سهلة كيما هاك. علاه؟ Je sais plus، ما داروا لهمش les personnages ولا داروا les personnages وما داروا لهمش les lieux. المهم كانت حاجة ناقصه، والحاجة هذه elle était pas vraiment nécessaire، سما كانوا قادرين يجيبوها من عندهم، parce que درناها في ال troisième، في ال quatrième année، في ال cinquième année on a insisté وقريناهم، وعندهم tout un projet، c'est-à-dire شهر ونص ولا فايت وحنا نقريو على le conte. سما كيما نقولوا حنا ماش سما سهلوها عليهم، داروا لهم sujet ساهل وزادوا عاونوهم، وزادوا دوكا بغاو يمدوا لهم les notes باطل. من بعد قالك la boîte à outils ناقصه، مدوا لهم برك، معليش. اسمع، هنا انا j'ai une question. مادام نتوما في le centre تاعكم عندكم les consignes officielles، عندكم le barème officiel، و quand même il y a eu هاد les changements parce que درتو une réunion et tout. سما دركا chaque centre de correction, il va appliquer une loi différente. ما قادر des centres de correction qui vont être plus sévères par rapport les notes اللي مدوهم. Exactement. وهنايا اللي تدخل لك هذيك تاع tu dis بالك انا كي نكون sévère بزاف، le centre الاخر راح يكونوا مرخوفين شويه، les élèves اللي طاحوا عندي مساكن راح تطفر فيهم، ولا tu dis بالك انا نرخف بزاف ونوض نمد. سما هذيك تاع تبقاي ديما في بالك. Normalement تكون سما هذيك تاع claire et simple، عندك مدي، ما عندكش ما تمديش، والناس الكل تخدم كيف كيف. Mais les réunions هذو اللي يديروهم، ينوض كل واحد عنده راي واللي يعبر عليه بحريه، حرية التعبير اللي ما لازمش نمدوها للناس كامل، fait que نتيا تبقاي هذيك سما ما تعودش كاين مساواة، كاين ديما un décalage. Tu dis بالك راني مزيره trop، بالك l'enseignant اللي قاعد معايا هو راح يرخف لهم، سما la copie تاع الطفل هذا مسكين طاح في يدي انا اللي شريره، كون طاح في سما زهرو مش مليح، كون طاح عند الاخر كان يدي sixième. بعدا تنوضي تقولي في جرتي انا راح يعاود العام. هذيك تاع راكي تكوريجي وراكي en même temps تحسبي في روحك، alors que la consigne باينه، la réponse باينه، وسما هذيك تاع ما كانش، ما نبليش انا، normalement ما كانش 36000 solutions. دار la négation تعطيلو، ما دارش ما تعطيلوش. Oui, vas-y. Est-ce que انت كي تهضري من قبيلات par rapport لل français، parce que انت تقري français et tout، est-ce que في العربية c'est la même chose ولا c'est plus simple؟ هما عندهم la consigne يطبقوها، ولا est-ce que كش على بالك هما ثاني يديروا هاد التغييرات؟ Partout، ماشي غير في الابتدائي. نعرف des enseignants تاع المتوسط تاع الثانوي كيف كيف. هذه la réunion تاع من الاول لازم تكون. La La réunion هذه اللي يديروا فيها في كل المواد في كل المستويات. وديما فيها تغييرات par rapport لل barème officiel. Plus ou moins. ما كاين ساعات وين يكونوا les enseignants كل اشرار كل مزيرين، mais ديما تلقاي هذاك اللي ومن بعد يقول لك ها وانتي اللي مشحاحه وانتي اللي شره، وهذوم les enseignants اللي يقولوا هكا، c'est même pas les parents. يقول لك روح برك ومد لهم برك وطفل مسكين وطفل مسكين وطفل مسكين. Je veux bien، انا طفل مسكين، ايه على بالي مسكين parce que طاح عندك مسكين، parce que انت مسكين. Non, je le dis clairement d'ailleurs، قلتها لهم وتقابضنا وسمع ديك تاع c'était pas، mais c'est comme ça. دركا حنا وش هو l'objectif تاعنا؟ اذا كان l'objectif تاعنا نطلعوا الناس كل دز برك، يا سيدي انا لا déranger فيا، تنوضوا فيا على 7 تاع الصباح، نجي 7 تاع الصباح كنت فم ما مشيت من الدار على قداه ورايحه و transport ما كانش، وكيما كانت تحكي حالي ما تهزي كارو تحطي كارو تهزي كارو تحطي كارو، الكلاب والدنيا وكل. سما هذيك تاع اذا كان بغينا ال projet تاعنا وشي هو درك، est-ce que les élèves كي يخرجوا من عندنا يخرجوا من عندنا عندهم niveau، عندهم un bagage، ولا بغينا باش نبانو كيما حنا كيما الوزارة نخدمو تاع انايا جبت 75% في الولاد تاعي تاع الفرنسي والاخر جاب 65، انا خير منه نتكابر عليه. سما درك il faut والله faut préciser، تضحكي ولا والله هذه هي. سما كاين واحد هذا un point لازمنا نهضروا عليه، هذا تاع les enseignants في ال primaire. Non، انا ما je me considère pas vraiment enseignante تاع primaire، j'arrive pas à m'intégrer. ديما نقول les enseignants تاع ال primaire، بصح انا j'en fais partie، je l'assume pas، يعني ما قدرتش. بصح شتي يبانو هزوا العقلية تاع الولاد تاع ال primaire. ساعات تجيني نهضر مع طفل تاع الابتدائي وما نهضرش مع معلم تاع الابتدائي. والله l'essentiel نرجعوا وين كنا نهضروا. ها قلت لك من بعد كي تفاهمنا c'est خلاص كملنا اجتماع، ها يا جماعة مدوا برك. ايه كملت لك production écrite، راني حنرجع شوية لورا. قلنا لا simple الاخر. من بعد كي جينا نديرو ال barème هو sur 4، يقولك un point على le thème، le respect du thème، un point على la cohérence وعلى la تسمى ديك تاع les phrases صحاح ولا مش صحاح، كيما le conte لازم يكون فيه un temps du passé. هما قراو le passé composé، قراو l'imparfait. En général نقول لهم يديروا l'imparfait parce que il était une fois يكملها imparfait، l'essentiel. من بعد هادو les consignes بشوية اختفوا، ولات الطفل يكتب لك il était une fois un roi un lion، ايا بدلو c'est pas grave روح برك. ويجيو يدوروا علينا، شتي يديروا لك la pression انت كي قاعدة في الطابله تاعك كي تحكمي بالصفر 25 كيما الشره كيما يقول لك هما. Non mais يجي داخل رئيس المركز، انا عطينا لكم الحرية الكامله، يزيد يروح رئيس المركز يجي يجينا واش يا جماعة واش les résultats، حنا نقولوا لهم ما كان يروحوا بركة مولاتنا. يزيد يخرج هذاك، يزيد يجي الاخر، يزيد l'inspecteur تاع فرنسا يقول لك on vous donne toute la liberté، faites ce que vous voulez، هيك تعرفوا واش راكم ديروا، ça veut dire مدو هيك تاع مدو مدو خلاص. وحنا شتي انا personnellement ماذا بيا الولاد الكل ينجحوا، mais انا ما نعرفش انا الورقة اللي قدامي ما على بالي لا تاع طفل لا تاع طفله لا معاود لا ولد طبيب لا ولد بصح. À part le problème هذا، est-ce que tu as été confronté, disons قاعدة تكوريجي كيما هكا، est-ce que tu as eu d'autres problèmes؟ قولوا اسيدي bon تفاهمتوا على ال barème، c'est pas correct هذيك دنيا، ومن بعد tu t'es lancé في la correction، est-ce que tu as eu d'autres problèmes ولا ها؟ هي ولقيت un problème وين شتي سما c'était vraiment حاجة اللي بلوكاتني في راسي، جبت نص ساعة وانا نفكر parce que تحطيت في واحد الموقف، موقف صعب، موقف محرج وين ما عرفتش واش ندير. Oui vas-y. وش هو الموقف هذا exactement؟ Voilà، الموقف هذا c'est quoi؟ C'est que كي بديت الورقة الاولى، بسم الله الرحمن الرحيم، لقيت la réponse، لقيتها مكتوبة ب une écriture باينة تاع طفل، و les réponses كاينين لي صحيح وكاينين لي غلط. كي كملت la correction تاعي انا لقيت je crois bien 3.5 sur 10. كي قلبت الورقة parce que ديما نشوفو même اذا كان sujet خفيف وسهل ويقدروا يكتبوا même في هذيك la première page، mais quand même tu dis بالك نسى حاجة زادها منه من هي. في la troisième page نلقى une autre écriture ب un autre stylo. و une réponse correcte تاع les questions اللي كانوا من قبل غالطين. L'écriture هذه elle était différente. الاولى تبان تاع un enfant، الثانيه تبان تاع un adulte. انا ce que j'ai fait، هزيت يدي، عيطت لل responsable تاعنا، قلت له: الشيخ، يبان لي كاينه حاله غش هنا. قال لي: دبر راسك، شوفي واش ديري، شوفي واش ديري. C'est-à-dire سما تغمضي عينيك، ديري كأن شيئا لم يكن، ولا عيطي لي نجيب لك انايا ورقه وتعمري rapport بلي كاينه حاله غش، ومن بعد سما الورقه هذه راح يقصيوها، c'est-à-dire يعطيو لها zéro حتى يديروا une enquête. انا مع الاول ما فهمتش واش ندير، حطيتها de côté وقلت خلي الورقه الاولى بديتها هكا، خلي نزيد je corrige plus de copies ونشوف طرش واش راح نلقى. زدت مشيت corrigé ت la deuxième، la troisième، ما على باليش. من بعد نزيد نطيح في une autre copie وين la même écriture ب le même stylo، وين يخير les réponses اللي غالطين في l'écriture تاع الطفل ويعاودهم. Par exemple, la première copie غلط في le féminin ou في le type du texte، يعاودهم له. هذه غلط في la conjugaison، في la négation، يعاودهم له. سما il cible، يشوف les réponses الغالطين هما اللي يعاودهم. و même pas هذيك تاع ب le même stylo، ولا il essaye de camoufler، normal فيك تاع فلوجه وخطي راسك في الحيط. شتي كي كملت، يسميوها لجنه، لجنه c'est le paquet هذاك اللي تكوريجي فيه، ça dépend، فيه entre 150 حتى ل 200 copies، ça dépend. شتي لقيتهم entre، ما علاباليش، ما حسبتش exactement، mais c'était vraiment هذيك تاع à chaque fois ندور عند ال collègue تاعي نقولها: شوفي شوفي شوفي. و c'était vraiment هذيك تاع flagrant، تاع فاضحه خلاص، ما عندكش وين تخبي. تسمى اكثر من la moitié هكا كيكونوا فيهم هاد ال problème؟ Non, je dirais pas la moitié parce que باللي كانوا 172، قولي une trentaine، un peu plus، اكثر من 30 ورقه. 30 ورقه، ça représente une classe ولا une classe d'examen؟ Ça représente une classe de 30 ولا deux classes تاع 25 25، وما كوريجيوش كلش. تسمى ils ont ciblé les élèves اللي l'essentiel. بعدا نعيط le responsable، قلت له: شوف عمي، انا دركا سما ورقه زوج ثلاثه plus ou moins. قال لي: ديري ديغا. قال لي: روحي برك، المره الاولى روحي برك، واش راكي تسكت على ديري السيرك؟ قلت له: ما نقدرش، راك تشوف فيه. ما قلت له: هاي باينه la même écriture. قلت له: بيناتنا برك، بلا والو، راك تشوف بلي ماشي حاجه normale. قال لي: هي هاي باينه. قلت له: واش ندير؟ قال لي: ديري واش بغيتي. قلت: كيفاش انا ندير واش بغيت؟ انا ما على باليش واش لازمتني ندير، ce que je suis censée faire، c'est ma première fois. قال لي: روحي برك. بالعربيه دزو فرات تاع روحي وخلاص. قلت له: ما نقدرش، ma conscience، ما ضميري لا يسمح لي. روحي برك، دزي برك. وراح خلاني. بعد انا ما حملتش، زدت عاود تعيط له، كنت رايح جاي، داخل داخل خارج عليه، قلقته. قال لي: دوك نجيب لك 50 rapports. قلت له: هبلت انا ندير 50 rapports؟ قاعده نكتب، انا جيت نكوريجي ولا جيت نكتب في les rapports؟ قلت له: دوك شفت راه لقى لي حل. هو ما كتعذب راسك، خبطي راسك، ما عندي ما ندير لك. ديري rapport، وحتى كون درتي rapport كيكونوا بزاف ما مش رايحين يعيشوا لك، و déjà وحدك ديري rapport تباني انت اللي راكي ديري في النش. سما تولي انت au lieu باش انت اللي تولهيهم باش يديروا une enquête، يوليو يديروا l'enquête عليك انت، parce que انت اللي tu causes des problèmes. En plus de ça, t'es même pas sûr بلي les rapports تاعك يوصلوا. Aucune certitude، ما والو، على بالكش خلاص. قادر ثما يخرج من هنا يطيشهم في la poubelle juste à côté، ولا قادر يطيشهم فيه وجهك. ما عندكش وما عندكش un moyen de vérifier، ما عندكش un moyen de vérifier. بقيت، mais vraiment j'ai قلقت وما ما عرفتش واش ندير، surtout que شتيت ولات بلي c'était la même copie، ودرت l'hypothèse في راسي بلي بالكش les élèves مدوا les copies تاعهم ب les réponses تاعهم، وواحد جا وراهم اللي قاعد يزيد لهم. سما درك انا كي نقول باللي الورقه هذه تاع حاله غش وجبت zéro، alors que الطفل ماشي هو اللي دارها، و l'enquête بالكش ماشي راح توصل لهذا العبد اللي دارها. سما ما قادر يدي zéro في جرتي، alors que هو ما تريشاش هو en soi، كاين واحد اللي وراه جا دارها. سما هذاك اللي دارها حصل، voilà، في الراي حصل الطفل جاب zéro، وانا اللي كنت السبه. سما قاعده بين نفوت la triche، ندير روحي ما شفتش، ولا نسونكسيوني طفل اللي ما دار حتى حاجه، وبقيت حاصله بيناتهم في زوج. و finalement واش درتي؟ Bah finalement حكمت الحبل من الوسط. Qu'est-ce que j'ai fait? كوريجيت هذوك l'écriture تاع l'adulte هذيك اللي بانت لي زايده، درتها شغل ما كانش. سما حطيت les notes uniquement تاع الطفل اللي شفتهم، سما la réponse تاع الطفل هي اللي درتها، الاخرى شغل ما شفتهاش. وفي ال primaire ما كانش une deuxième correction? Si, le lendemain, c'était une deuxième correction وين يمدولك لجنه واحده اخرى، اسمها un autre paquet. اسمها le paquet الاول ما على باليش واش صرالو. تسمى قادر اللي يجي وراك il va prendre en considération هذوك les réponses qui ont été données، يزيد لهم في les notes. C'était le cas. هذا واش صرا parce que في le quatrième jour, c'est-à-dire le jour de la troisième correction, واش يديروا؟ Ils comparent بين la première correction و la deuxième correction، ويشوفوا وين يلقاو بلي كاين un décalage كبير بزاف entre les deux corrections، يعاودوا une troisième correction اللي يديرها un troisième enseignant. وكاينه لجنه من اللجان اللي كان فيها بزاف les copies وواحد ما حب يكوريجيها parce que كاين décalage كبير بزاف entre l'enseignant اللي صحح غير la réponse هذيك و l'enseignant اللي دار روحو ما، enfin ماشي دار روحو ما شافش، اللي دار واش قالوا له يدير من فوق وخذا لهم الراي ومد لهم مليح. D'accord, donc هذه كانت لمحة على comment ça se passe في les centres de correction. On se pose la question de quels les examens هادو finalement existent. Je ne sais pas لكان اسمها هذه c'est y a de la triche و دز برك وروح برك، ils représentent rien du tout. علاش ils existent? Est-ce que يحوسوا يدزوا بالسيف باللي ال programme مليح و tout va bien في l'enseignement? هي باش يبان اصلاح ناجح، الوزاره ناجحه، المعلمين ناجحين، المدراء ناجحين، ولادكم قرايين، نتوما des parents تهبلوا، تحيا الجزائر وربي يخلي لنا بوتفليقه. هذا هو le discours هذاك تاع هو راه بوتفليقه. En tout cas, Nour Houda, merci beaucoup. J'espère qu'on va se retrouver في un autre épisode. On abordera un autre sujet خارج l'enseignement parce que هذا دبرسني دوكا، c'est bon. J'en peux plus من l'enseignement. كاش ما نلقاو un autre sujet نحكيو عليه un peu plus guilleret.